أهلا بيكم في فيديو جديد. من ربع كيلو لحمة مفرومة بس هنعمل أحلى فطيرة لحمة بالجبنة. وصفة سهلة وسريعة وكمان تنفع قوي للي عامل كيتو دايت. يلا بينا نبتدي. هنحتاج جبنة موتزاريلا مبشورة وجبنة تشيدر مبشورة وأي نوع جبنة كريمي تحبوها. هنسيحهم كلهم في الميكرويف لمدة دقيقة. ودلوقتي هنضيف عليهم دقيق جوز الهند او دقيق اللوز او دقيق عادي للي مش عامل كيتو دايت وبيكنج باودر وبيضة، ونقلبهم كويس مع بعض ونعجنها لغاية ما تبقى عجينة متماسكة بالشكل ده. هتلاقوا كل المكونات والمقادير تحت في الديسكريبشن. وبعد كده نجيب صينية من النوع اللي بيتفتح وتكون مدهونة كويس بزيت زيتون او زبدة، ونبتدي نفرد فيها العجينة ونقلب العجينة شوية داير ما يدور الصينية. ودلوقتي بقى يلا نعمل الحشوة. في طاسة على نار متوسطة هنحط زيت زيتون، وأول ما يسخن نحط بصل متقطع صغير وفلفل أخضر وأحمر ونشوحهم لغاية ما يطروا، وبعدين نحط اللحمة. وأول ما تاخد اللون البني نتبل بملح هيمالايا وفلفل أسود وشطة وبودرة ثوم وأي توابل لحمة تحبوها، ونكمل تسوية كمان لمدة 3 دقايق. بعد كده نطفي النار ونزود شوية جبنة شيدر ونقلب كويس لغاية ما الجبنة تسيح. ودلوقتي بقى نفرد اللحمة على العجينة ونضغط عليها كويس ونغطيها بجبنة مبشورة ورشة زعتر. وفي فرن متسخن من قبل كده على 180 هنسويها لمدة 20 دقيقة. وبس خلاص خلصت وصفتنا النهاردة. جربوها وقولولي رأيكم في الكومنتس، ولو عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب عشان توصل لكم كل فيديوهاتنا الجديدة. وبالهنا والشفا.